مهندس اليوم بس خلاص اليوم ما في على طول مسج كاب خلاص كاب خلاص بس اليوم خلاص كل شيء رمل دپان او بلاک او مړه بس هر یو شی تحت شیل نفرات زیاده لازم وقت تابان بس اليوم بس خلاص پکا اراده اليوم انا شغل كل نفر انا كلام كل نفر چې بس اليوم هذا جاسة بس كله خلاص لازم بس ما في زعلان زيادة ما في مسج ولا مسج او اول خو ما في معلوم چې ايش هذا شغل نفرات اول معلوم کہ هذا شغل ما في معلوم انت روح ابا جا شغل انسى روح وجا شغل انسى لازم سيدا شغل انسى ايش هذا بس اليوم ان شاء الله اليوم كل نفرات انا كلام